الو. تعال لزمتك ابو جبل اليوم، اخت امك انيج الفرخ ابن الفرخ، شلوني امك؟ يلا شد شد، اليوم انومك هنا ل 12 الظهر، يلا شد ذبلك شده طفر تراب. هذا ابو جبل ابن واسط يجاوب، بس سمع صوتي شرد. خلي اشوفكم يوزره قبل لا يمسح الخاص. هذا يوزره، شوفوه. جاوب تناحة قدامكم شرد. تراب. جاوب اغبر ابن الاغبر، اخت امك انيتشه ابن التنيج. هذا شوفوا شباب، هذا يوزره، ويوزر التل ما يتزور، كلكم تعرفون. جاوب اغبر ابن الاغبر. جاوب اغبر. خوش تصوير وخوش طفرة تراب. ولك جاوب الاغبر ابن الاغبر، الطلي ابن الطلي. هاي مو قدامكم ما يجاوب شباب، شو اسوي له بعد؟ وسمعت صوته وشلون طفر. وهذا يوزر يا بعض قلب انتم، ولعيون كابوس الحلة، وادمر العالم لعيون كابوس الحلة. شوفوا دبل بيساو شباب، انتظرونا بالجزء الثاني.